عسلامة عسلامة، مرحبا بكم في Cooking with me. اليوم عملت لكم طبق خفيف اللي هو طاجين ملسوقة بنين يشهي. تنجموا تعملوا معاها سلطة خضراء ولا سلطة مشوية ولا حتى تعملوا بيه كسكروتات، حاجة خفيفة في الصيف. تبعوني باش تشوفوا المقادير وطريقة التحضير. اول حاجة نصبوا الزيت، باهي. توا باش نحطوا اللحم، توا نحطوا البصل ونكملوا البهارات. عندنا كركم، تابل وكرويه وملح، نحطوهم الكل وتوا نخليهم يطيبوا ومن بعد نرجعوا مع بعضنا. نخليهم يتقلاو بالقداش ومن بعد نخلى اللحم مع البصل بالباهي ونحركو باش ما يتحرقناش البصل. ومن بعد ما يتقلاو بالباهي نمرقوهم ونخليهم يطيبوا حتى لين يعاود يخرج زيتو بالقدا بالقدا. هذا التختوخ نتاعنا طاب. توا باش نزيدوه المعدنوس مقصوصة هاكا قصيتو من قبل، باش نزيدوه الجبن نتاعنا. ونزيدوه عندنا 5 كعبات عظم هاكم. وبالطبيعة عصرة القارص هذيك باش تنحينا الصفارة متاع العظم. مش مشكل، ماذا بينا يهبط شوية مزازت يزيد يسيب بنا. ونخلطوه بالقدا بالقدا. اهو هذايا المول متاعنا فخار، دهنتو بالزبدة. توا عندي الملسوقة باش نحطها في الوسط، هذه الطبقة الأولى لصقها بالقدا بالقدا هيكا، ونخرج منها شوية على جناب. حتى كان ما خرجتش على جناب مش مشكلة، خاطر من بعد باش نزيدو الأوراق الأخرين. هذه الورقة الثانية باش نحطوها من الجنب هكا، ونخليو partie منها خارجة و partie لداخل هكا هكايا. وبالطريقة هذه نكمل الجناب الكل ونرجع نوريكم كيفاش. شوفوا بالطريقة هذه هاكا غلفنا الطبق نتاعنا، خرجنا الملسوقة على جناب. وتوا باش نصبوا التختوخ نتاعنا تاع الطاجين، باش نصبوه بسم الله هكا، ونبداو نرجعو في الملسوقة بالطبقة بالطبقة. وبالطريقة هذه نبداو نرجعو في طبقات الملسوقة على التختوخ نتاعنا حتى للي نغطيوه الكل شوية بشوية هكايا هكا هكا، ونغطيو عليها بالقدا، نلفوه بالقدا. هذه الطبقة الاخرى نعاودو نحطوها من الفوق وهكا. بعد ما هبطنا هذم الكل ندهنوهم بالزبده ونزيدو نجيبو طبقه من الفوق باش نوريكم كيفاش. هيا هذه الطبقة دهنتها من اللوطه بالزبده وجبت بديت نغلف فيه، نجي ورا الطبقات الكل ونبدا ندخل فيها بشوية بشوية ونسيس روحي باش ما ننقبش الطبقات الاخرين، ونبدا نمشي ونغلف باش هكاكا يجينا مرتوب وجينا مزيان. توا نكملو هوا، نحاولوا ندخلو بالسياسة هكا حتى للي نرتبوها كلها. وهنا الطبق نتاعنا حضر. توا باش ندخلوه لل four. مدة نص ساعة على 150 درجة، ومن بعد نوريكم الطبق النهائي. وهنا الطاجين متاعنا اهو حضر، شوفوا محلى لونه ما شاء الله. اهو هذا الطبق اللي عملنا فيه الطاجين باش نوريكم كيفاش اهو ما يلصقش. توا نقصوه مع بعضنا، اسمعوا كيفاش الملسوقه شي تتقرمش. بالطبيعة هذيك الطبقة الفوقانيه راهو تنحيوها، خاطر احنا هذيك غلفنا بها. شوفوا المرسو سخون مازال ما شاء الله. راهو تنجموا تعوضوا اللحم بالسكالوب وتنجموا تعوضوه بالدجاج. هنا ما نجمش نشدو بيدي خاطر مازال سخون. جربوه وحطوا لي رايكم في التعليق، وما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يصلكم كل جديد. وشهية طيبة.